السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد غادي نشارك معكم مشتريات من SHEIN. يلا وصلوني. المهم غادي نشارك معكم كلشي بالتفصيل ان شاء الله، بقاو معايا. المهم البنات، اول حاجة غادي نشارك معكم هو هذا الغلاي ديال الضوء، المقراج ديال الضوء، زوين بزاف بزاف، رائع. كيجي بحال هكا، فيه هذه ديالو هانتوما كتشوفوا، والاهم انه كبير، يعني كبير كبير بزاف ديال 2 ايطرو، وزوين الصراحه، زوين، الماركة ديالو زوينة و qualité زعما. هانتوما كتشوفوا كيتحل بحال هكا، كتحل دغيا ساهل، ديال ال inox من الداخل. مهم باين زوين، كيتحل، كيشعل من هنا ومن هنا بشكل هذا. وهنا هانتوما كتشوفوا يعني عادي بحال اللي كنشريو عادي من المارشيات. المهم زوين، باقي ما جربتوش، ولكن التعاليق ديال الناس اللي خداوه كيقولوا باللي زوين، كيسخن دغيا وثقيل، ما ماشي خفيف. المهم كنتمنى يكون زعما زوين. بحال هكا كيتسد، كيتحل، يعني ساهل. الصراحة زوين بزاف بزاف، زعما اللي بغات تاخذو، ورخيص، اهم انه رخيص ماشي غالي بزاف. هانتوما كتشوفوا كيهز 2 ايطرو، زوين بزاف. المهم هذا بعدا زوين، عجبني الصراحه، خليه هنايا. نحط معكم حويجات اخرين. هذا واحد تريكو، المهم كيجي بحال هكا طويل، كيجي فيه هذا القلب هذا ديال الموزون، وهو سخون من الداخل، وكيجي فيه هاد السنته هذه في الابيض، وهي ديال القطن، حتى هو زوين ماشي. المهم سخون زوين، ماشي داك النوع اللي غيتحبب. واليدين ديالو كيجيو بحال هكا. حيدوه. نوريكم الكسوة الثانيه. صراحة هذه زوينه، الشكل ديالها زوين بزاف، غير هي ماشي ديال هذا الوقت. كتجي فيها هاد السميطه هكايا في العنق، هذا هو العنق ديالها، وفيها الحزام، حزام طويل كتحزم، وفيها هاد السينته هذه هكايا. المهم الصراحة زوينه، هي من هاد الماركة هذه. المهم زوينة، رطبه باردة، المهم ديال الربيع، ديال الصيف، الخريف تلبس، المهم ماشي ديال البرد، ولكن زوينة في هاد اللوينات هادو زوينين. نشارك معكم وحده اخرى عاوتاني، حتى هي تقريبا نفس الثوب، نفس الثوب. الاخرى يمكن شوية دايرة عليها. هذه فيها هاد كميمشات هكايا في اليد، كيجيو اليدين مكمشين بحال هكايا وزوينين، يعني طويلة ديال المحجبات، كيكونوا طوال بحال هكايا، وهي simple يعني ما فيهاش شي حاجة هكايا، وفيها الحزام حتى هي، وفيها جوج لوينات كما كتشوفوا، والعنق ديالها كيجي عادي. المهم كتجي زوينة وطويلة بحال هكا، هانتوما كتشوفوا. المهم اللون ديالها زوين، حتى الثوب ديالها راه زوين. شارك معكم هاد، المهم بحال جاكيطه، بحال تريكو زوين. هذا الشكل ديالو كيجي من اليدين داير بحال هكا، من الكتاف، عفوا من الكتاف كيجي داير بحال هكا، فيه بحال واحد التكماش هنا هكا من الكتاف. عرفتوا شي يبان لكم؟ المهم بحال هكايا، وكيجي محلول محلول، وهو رطب، الثوب ديالو رطب. المهم ماشي ديال دابا، ولكن ملي يسخن الحال شوية ديري تحت منه شي قميجه وكيجي زوين وطويل حتى للركبه. المهم كيجي طويل. الصراحة SHEIN عندهم الحوايج زوينين، ملي عرفتي الفرق كيكونوا الحوايج زوينين. هذا السروال ديال الرياضة وصافي، في الكحل. المهم تحت الحوايج وصافي، ولا في الرياضة ولا. المهم سخون، حتى هو سخون. هذا واحد اخر حتى هو. هذا سخون بزاف. المهم هذا اللي ديال الرياضة حتى هو سخون بزاف على الاخر غير شوية عادي، ولكن هذا سخون. هذا ديال الكبار والاخر ديال الصغار شوية. المهم كيجي على هذا الشكل هذا. هذه واحد قبيه ديال الدراري الصغار، المهم زوينة بزاف عجباتني، غنوريها لكم. كتجي بحال هكا، فيها القب وسخونه من الداخل، راكم عارفين داك الثوب اللي كيكون القطن سخون. كتجي بحال هكا، فيها الجيب هنايا، وفيها ثلاثة د اللوينات بحال هكايا ولا اربعة. كيجيو اللوينات زوينين، ال gris والكحل والابيض، ودايرين فيه هاد البيج هذا. كتجي زوينة بزاف، مهم ديال الدراري الصغار. صافي نوريكم شي حويجات. هذه واحد الشيته، عارفين هذا بالخشب، كيجي خشب هنايا. المهم الشيته زوينة. هذه علاقة، هذه العلاقة كتلصقوا هادو للحيط وكتعلقوا العلاقة، يعني هكايا خفيفة، ديري فيها يزيوفه هكا في الكوزينة ولا في الطواليت ولا، المهم خفيفة ماشي ديال الثقل، زوينة. هادو ديال اللي كديريهم تحت الماكينة ديال الصابون، كتعليها من الارض. بحال هكايا. المهم شي فيه اللي بغيتي كلشي فيه. فيه هادو من هادو ديال هادو السدادات ديك باش كتحلي المجوره هكايا هنا. المهم الا بغيتي تبدلي ديري شي لوينات اللي زوينين كاينين موجودين عندهم، ها هما موجودين اللوانات بزاف والشكل موجودين. هادو تقاشر، اللي كيجيو سخونين وكيجيو فيهم ستة واقيلا، كيجيو ثلاثة من هاد اللون ال gris وثلاثة من هاد اللون الكحل، وسخونين من الداخل. هانتوما كتشوفوا يعني ديال الدار هكايا يتلبسوا في الدار، سخونين وزوينين، جايين 3 3 6 في الباكيه، والثمن اللي هو رخيص ماشي غالي بزاف. هذا واحد اللعيبة كديروها تحت الزربيه، ملي كتكون عندكم شي زربيه كتزلق كديروها باش ما تبقاش تزلق لكم الزربيه. عندي واحد الزربيه صغيرة كتبقى تمشي وتجي، المهم نديروها من التحت ونجربوا نشوفوها. هادو تقاشر اللي كتاخدي بزاف راه كيعطيك شي حاجة تختاري شي cadeau. المهم هادو غير تقاشر بويض عاديين، هادو غير cadeau. وهادي واحد العلاقة عاوتاني حتى هي، هادي كديريها في الدوش ولا وكتبقاي تعلقي فيها جوج فاط بحال هكا. المهم كتجي بحال هكايا، خاصها تركب وصافي. هادشي اللي كاين. المهم نتمنى هادشي ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم وبسلامه الى فيديو اخر ان شاء الله. المهم اللي عجبني هو هذا، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله الا كومونديت شي حاجة غادي نشاركها معكم ثاني. وبسلامه عليكم.